Bonjour à tous. طلاب اليوم محاضرتنا راح تكون مراجعة بسيطة لأساسيات اللغة الفرنسية، لأن لحد الآن هم بكم طلاب ما يعرفون الأساسيات وما كانوا حاضرين بالمحاضرات الأولى بالجامعة اللي طيتكم إياها، فراح تكون مراجعة وتكملة إلكم وتكملة لأفعال المجموعة الثانية والثالثة. أول شي راح نتكلم عن الجملة الفرنسية la phrase française اللي هي أساس، وبعد وراها لحد يقول لي أنا ما أعرف وما عندي أساسيات وما قاري فرنسي، هذه راح تكون البداية للغة، وعلى أساسها راح تكملون باقي المحاضرات. la phrase française الجملة الفرنسية. من إيش تتكون الجملة الفرنسية؟ sujet فاعل، verb فعل، complément مو فاعل هاي تكملة، complément يعني تكملة الجملة. أوكي، زين. السوجي ممكن يكون عندي أنواع تكملة الجملة. أوكي، زين. le sujet peut être un nom propre. ممكن السوجي يكون nom propre يعني اسم علم، مثلا علي، نيكولا، أحمد، أي اسم. أوكي، أو ممكن يكون pronom personnel اللي هو ضمير شخصي، هاي الضمائر الشخصية je tu il elle nous vous il pluriel elle pluriel. أوكي، أو ممكن يكون nom commun يعني اسم شائع، أي اسم شائع، ممكن porte باب، chaise، docteur، le chef، l'avocat، أي اسم شائع. أوكي، le tableau هاي بالنسبة للفاعل. الفاعل هذا يجيني بداية الجملة، بداية الجملة لازم يكون بداية الجملة. زين، بعد الفعل اللي يجي بعد الفاعل لازم يكون مصرف. هسه راح ناخذ أنواع أقسام الأفعال باللغة الفرنسية، بس لازم يكون مصرف. زين، exemple Ali parle français. علي يتكلم فرنسية. j'écoute à la radio. أنا أستمع إلى الراديو. la chaise est verte. الكرسي أخضر. يعني هسه مثلا هاي الجملة، هذا السوجي، هذا الفعل المصرف الفيرب conjugué، وهذه التكملة. زين، بالنسبة للأفعال les verbes en français se divisent en 3 groupes. أوكي، تنقسم إلى 3 أقسام. les verbes de premier groupe أفعال المجموعة الأولى ce sont les verbes qui se terminent en ER اللي تنتهي بهذول الحرفين الأو والأغ. أوكي، مثل parler، aimer، commencer، acheter، manger. هاي كلها أفعال مجموعة أولى. زين، هذه الأفعال التصريف مالتها هسه راح تشوفوه. أكو بعد عندنا ملف ثاني موجود بيه التصاريف مال هذه الأفعال. التصريف مالتها جدا سهل، راح تشوفوه فد شوية. هسه عندنا les verbes du deuxième groupe أفعال المجموعة الثانية se terminent en IR بهذول الحرفين IR. زين، مثلا choisir، avertir، agir، finir، réussir. هذول أفعال مجموعة ثانية. شوفوا شلون راح تتصرف. هسه مثلا عندنا فعل choisir verb choisir، أنا اعتيادي راح أصرفها ويا البرونوم personnel. أوكي، je choisis.
أول شي سوى حذف الإغ هذا حذفه وحط اس ويا جو شوازي ويا تو نفس الشي تو شوازي ال شوازي بدل الاس صارت ت ويا nous choisissons بدل الت ضاف دبل اس او ان اس زين ويا الفو راح يخلي دبل اس او زد صارت فو شوازيسي فو شوازيسي ال شوازيس نعنى للأس ونوقف باللفظ الباقي متل اللفظ زين. هذه الفيرب دو دوزيام جروب كل هذه الأفعال تتصرف بنفس هاي الطريقة اللي أنا كاتبتها يعني هو مثال واحد بس هي نفس الطريقة تتصرف كل هاي الأفعال زين. الفيرب دو تروازيام جروب الأفعال الشاذة وهي أفعال المجموعة الثالثة ما بها أي قاعدة يعني مجموعة أفعال كل فعل يتصرف شكل. كتبت لكم أمثلة dire vouloir pouvoir prendre comprendre faire lire aller voir هذني أنا خليتهن بملف ثاني موجود مالتها التصاريف هاي تحفظوها لأن ما بها قاعدة بس تنحفظ زين. هذا تمرين لكم أريدكم تحلوه حتى تتدربون على التصريف مالت الأفعال. جو حطيت الفعل بين قوسين ما مصرف راح تصرفوا ليه وتخلوه بالفراغ جو فراغ لونجلي يعني الإنجليزي نيكولا finir ينهي son devoir واجبه elle dire à son ami dire يقول à son ami إلى صديقتها أمي يعني صديقة هاي منتهية بأو بس إذا ما كان بها أو نهايتها راح تكون مذكر صديق il faire la cuisine معناتها يطبخ nous choisir un bon restaurant يعني مطعم جيد زين. هذه خلصت. نجي على هذه الأفعال هذا الجدول مال الأفعال مطلوبة من عندكم هاي الأفعال تحفظوها. الجدول بيه أفعال مجموعة أولى وأفعال مجموعة ثالثة. شنو الموضوع؟ أفعال المجموعة الثالثة هذا الجدول لازم تحفظوه. أوكي شوفوا هذه مجموعة الأفعال المهمة اللي أساسا ماخذين من عندها يعني être نعرف الأفوار s'appeler بمعنى يدعى أنا اسمي je m'appelle أنا اسمي مثلا je m'appelle علي je m'appelle ميس je m'appelle وسام هذا verb appeler habiter يسكن habiter شوفوا منتهي بأو هذا فعل مجموعة أولى شوفوا تصريفه جابيت يعني هذا الأغ ينحذف جابيت تو أبيت ويا تو أضيف أو أس ويا الإل والأل بس الأو أون شوفوا هذا الأون هذا ضمير بمعنى نحن أون يتصرف الفعل ويا مثل ما يتصرف ويا الإل والأل يعني مرات بدل ما نقول نو نقول on habite ok il elle on habite nous habitons ONS vous habitez vous êtes
il habite. هذا المقطع الأخير ما يلفظ. هذا فعل مجموعة أولى. شوفوا هنا بريزونتي همينة نفس التصريف. بريزونتي يعني يقدم. étudier يدرس نفس التصريف. j'étudie، tu étudies، ils elles on étudie، nous étudions، vous étudiez، ils elles étudient. se présenter يقدم نفسه يعني هنا. je me présente، tu te présentes. شوفوا هذا السو وهذا السبلي وهذا السو بريزونتي هذول أفعال انعكاسية يسموها. يعني الفعل نتيجة الفعل يعود علي أني. سو بريزونتي يعني أنا أقدم نفسي. سبلي أنا أدعى. شوفوا هذا الضمير، هذا أكو ضمير ثاني. طبعا إحنا أوكي متفقين إنه هذول البرونو بيرسونال موجودات أنا أصرف وياهم الفعل. بس هنا أنا عندي ضمير ثاني. هذا مثلا je me présente. هذا السو يتحول إلى me. je me présente أنا أقدم نفسي. tu te présentes تقدم نفسك. شوفوا ويا تو راح يصير هذا ضمير تو. il elle on se présente. شوفوا هذا رجع se présente. nous nous présentons. veut présenter أنت تقدم نفسك. il elle se présente. أوكي هذا الضمير هذا يسموه الضمير الانعكاسي. أوكي يرافق الفعل. regarder يشاهد. je regarde، tu regardes، on regarde، nous regardons، vous regardez، elle regarde. همينة منتهي بأو فعل مجموعة أولى. parler عرفة فعل مجموعة أولى. هذا aller، écouter، aller فعل مجموعة ثالثة. شوفوا هذا فعل مجموعة ثالثة شون شاذ، يعني شكله تغير نهائيا ما له علاقة وما بي يعني ما أحذف حرف من عنده وأقعد أصرف وأضيف حروف مثل باقي الأفعال هسه نشوفها. لا هنا هو ينحفظ مثل ما هو كفعل شاذ. je vais، tu vas، on va، nous allons، vous allez، elles vont. voir يرى. écouter يسمع. voir يرى. je vois، tu vois، on voit، nous voyons، vous voyez، elle voit. زين. comprendre هذا موجود عندكم بالملزمة. verb comprendre يفهم. écrire يكتب. شوفوا هذا هم فعل مجموعة ثالثة. شوفوا التصريف مالته j'écris، tu écris، on écrit، nous écrivons، vous écrivez، elles écrivent. شوفوا lire يقرأ. je lis، tu lis، on lit، nous lisons، vous lisez، elles lisent. vouloir يريد. je veux، tu veux، on veut، nous voulons، vous voulez، elles veulent. pouvoir يستطيع. je peux، tu peux، on peut، nous pouvons، vous pouvez، elles peuvent. faire يعمل. je fais، tu fais هذول كلها مجموعة ثالثة. تشوفون ما بين قاعدة. on fait، nous faisons، vous faites، elles font. انتبهوا على شكل الفعل. شوف شلون دا يتغير هنا. dire je dis، tu dis، on dit، nous disons، vous dites، elles disent. prendre هذا موجود عندكم بالملزمة مفروض تكونوا انتو حافظين. هاي الأفعال المطلوبة من عندكم.
تجيكم كتصريف بالامتحان، يعني مثلا conjuguer les verbes نعطيكم أفعال وتصرفوها، أو ممكن تجي كفراغات مثل التمرين اللي كتبته قبل شوية. أوكي، لهنا تقريبا هي الأفعال المطلوبة من عندكم. Merci beaucoup et au revoir.